قتلني رمضان، قتلني قتلني، قلع علي بابايا. المخلوقه هذه. قسما بالله لا فوزيه، قسما بالله ما فاطر عندي على راسي فوزيه فتية الحمري. هاي انا داير حيله تاع البارح. واش راكي فتوحه؟ ها زدي العمر كبدا. فوزيه. لاباس، راكي مليحة؟ ça va. والله الحمد لله. وراك؟ يا ودي واش نقول لك، انا ما خلاوليش اليوم والله، بس شعره شعره ونموت قيبس. شوف. شعره ونقيبس. حسن شعرك. يا ودي ماشي شعره ونقيبس. بيطانك. شعره ونموت. عليه؟ يا ودي واش نقول لك، واحد الفرططه، واحد القندريس، واحد الحنكليس. انا قاعد داير la chaîne هكذا تاع الخبز، وعاشاك صدم لي شوفي من تحت وخدم لي الجلدة. ايه انا بك بوكات. ايوا خدم لي طرويكات. بزاف. ها؟ تا كافي تا متحش. كيفاش كافي؟ انا وليد البلاد غادي بين انا ندور مع العنقه والزبير وتقول لي. ها قولي. راك تسمع بيا؟ واه. قلت لك جاب تاع خدم لي شوف الشيطان، خدم لي هذيك الجلدة تعرفي، ومن بعد انا ما لقيتش كاع واش ندير كاع. هذيك دعاوتي قلت لك جيب لي شي سبع عقادي في قلبي. واحد اللي يبغي مراه يجيب لها سبع عقادي، يعطيها سبع عقادي، يقتلها بسبع عقادي. يا ودي لا سبع القاضي دير 7000، كيف تحبي نجيب له انا سبع القاضي؟ انا الخبزة ما عنديش باش نشريها. يا قيغ. راك تسمع؟ راه خدم على امك وجيب لها سبع القاضي. الو. واه. يا ودي قلت لك شوفي خدم لي الجلدة دا لي كاع واش فيها، زاد خدم لي من بعد انا شفت الجلدة زاد خدم لي القفه. تحاسبني بربي انا ثاني كنت باين شي ففله. اه. انت هما انا فوزيه بغا نضرب لي الجيب. ما كاينش منها. قسما بالله وضربت لها يديها. اصبح طردت لهم لها. نستعرف بك. عمرتها تفعل. نستعرف بك. قرتها. بصح شوفي شوفي شوفي، بصح انا la différence وين كنا برا؟ كنا برا في la rue d'Isly، تعرفي وانا باش نجري مورا ما نقدرش، انا كبير، انا كبرت فهمتي؟ انت تهرهرت صعيب. ومن بعد انا شوفي انا déjà باش نويت نخرج عنده واحد الكلب تما دار لي croche-pied، تعرفي طحت على وجهي. ثاني الكلاب راهم يضربوا الجيب. الدنيا كاع يضرب الجيب. الحكومة كاع عيطت لهم، نعيط واحد اخر دروك. الو. الحكومة. الو. أمداش. السلام عليكم. سلام. شكون معايا؟ انا واحد. هما الاثنين، شكون معايا؟ قسما بالله لا قزي عمداش ما عرفتنيش la famille قزي. لا عائلة قزي معروفة، الله يبارك الله قول لي. يبارك. نعم. كاش programme في رمضان، كاش ماك تخدم، كاش ماك تدور، كاش ماك تعاير كما داوود، كاش ما تعاير. لا يعني خرج لي شغل جديد، انا حايب نعترف بدولة داعش، ويا حبذا لو كان نديروا لهم قطعة هنا في الجزائر، وحتى ابعد من ذلك نديروا لهم سفارة معتمدة في الجزائر. قسما بالله ما تلعن الشيطان، او يا شا نديروا لهم سفارة باش يكسلونا، حنا غير اللي يجريسوا معانا يضربوا الكاشيات ما سلكناش منهم سلكوا من داعش، ها؟ لا ابدا لا ابدا. احنا عندنا 12. اصبر اصبر يا اخي، انت ما تعرفهمش، انسان ما تعرفوش ما تكلمش عليه بالغيب، حتى تعرفوه تجالسوا وتهضر معاه، بالك فيه الخير بالك فيها خير، علاه؟ لا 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 فيهم الخير قسما بالله، نعرضهم في رمضان، ها؟ كملوا معايا، بارك. مع دارنا. بارك الله فيك يا الاخ، حتى كاين شيء اخر راني ضده انا. ما كان لا شيء اخر لا والو، وزيد هادو داعش ما نجيبوهمش هكا، حنا نحترموا بالضيف. مسيو حماداش انا ما نحشمكش، الا جاو نعطيهم طرف شوية من الصحراء، لا كاين اللي يعيشوا في الصحراء، كاين نجيبهم في وهران باش يبحروا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء واللي يشوفوها ضربه deux pièces ولا ضربه حاجة، اقطع قلع لها الجومبا. اعوذ بالله. العودة ما عندك فهمتك، قول لهم يحطوا ال portefeuille، راه في خواطه في العقد تاعي انا وياه، حق عقدنا نشان من الهادي تاع بريد. ايه عقدنا 75. ها 75. حطوا portefeuille قما قص، شوف والله نجيب لك بوليسيه باش تزقوك، قسما بالله تفوت العيد في السيلون. قولي له ثاني نجيبوا له ولاد حومتنا عرايا على بالك. قسما بالله نجيب لك حمراوي باش تزقوك. ولا غير يجوزها في لامبيس. والله قال لك تفوتها في l'ambulance. في لامبيس. في الاخر السامس. في لامبيس. في الخميس. يعني نقول لك انا ذاك ودنك لازم ديري له détartrage. ها. قال لك في على بليس. كيف كاع امسيس. ولا كان بليس. ساي. قولي لي والله العظيم شوفي والله العظيم في العرس واش نجيبوا chanteur؟ شاه؟ chanteur. نجيبوا الاخر كاع مغنيين. par exemple. اصحابنا. انا par exemple انا حابين نجيب مراد جعفري. شنو؟ مراد جعفري. باش يغني رجال يشعلوا في ميشيل. هذيك هي باش لها انا في بولوغين؟ باش لها بالحالة. لا لا جيب رضا الطلياني، قادر الجابوني، شب حسام بن صغير، شب هشام، شب قادر، ورد دوفه، شب دليله ونهز. انا شب دليله صاحبتي. إيه. انا نكتب لها الغنى. بصح شحال يشقاموا لي انا هذوما غاليين. باطل، كاع حبابي يجوني باطل. ما بيقول- ندرش انا وياك. ما يقولكش اعطوني دراهم. يا تبرح ندو انا وياك نحلوا الاخر. انا المهم في l'affaire. نصنعوا pont. انا المهم في l'affaire برك يكون صاحبي اياد، هذا ما كان. يجي واحد. هذا ما كانش اياد وقسما بالله ما نديك، والله ما تدخلي الدار. صحيح، وسفيان قفوده هو يجيب لنا كل شيء. ايه ساعه، واش نقول لك انا؟ هو الوزير تاعي على بالك شكون؟ شكون؟ بشني. هذاك الطويل هذاك بولحيا. هو ال costume قهوي تاع بلاو الهواري. لا شوفي شوفي، ما تجيبيش انا نغير، on sait jamais يطير بك هذاك. artiste و artiste classe cinquième شباب. مور هو كان قصي. عنده فيسبوك هو يفوت على روحه. مور قصي بولي. شحال دولك شحال؟ داولي 12500 commence. الغلبة 12500 commence. جبت الهواس الراسي. ما من عايرك؟ عليك. 12500. بزق، قولي لي. واه. واش عندك فيه فمك كي طلقي super glue؟ شو ال mastic. ديال ال mastic، c'est fantastique. يا جبت الهواس الراسي. قولي لي. واه. صباح غسلي ب dentifrice، على بالك او يريح فمك catastrophique هنا. شو باش نقول لك؟ شوف عليها نسحروا انا وياك قول ما يأدي الأداء ونطلقوا اغنية تاع جبت الهواس الراسي. ايوا. ال vice قارية ونقريه ومعاك تيتين بيس ويا. اي. اي au revoir، نتلاقى طعام بزبيبان ندير لك سكر. نجيب الحليب. واه. اي صح. البن تاني. صح. باش نغلاضو. اي صح. دير ال bisou. oui، اللهم اني صايمه. اللهم اني صايم. صافي يس باش باتي عندنا اختها طبقي. بارك الله فيك يا اخي، حتى الالات الموسيقية هذه راني ضدها انا، هذا مزمار الشيطان هذا، يعني كاين كان الشيطان قدكم. استغفر الله استغفر الله، دوك كنت عاجبني دوك درت عليا في الهضرة. قاس انا تقلع لي موسيقى من رمضان ها لا ولا ليلاتي عمري. الله ينعلك الله ينعلك. ليلاتي قلبي. استغفر الله العظيم. نعاود نعيط له. استغفر الله. عاد يوسف فينيكي حمداش حمداش. نعم. شكاين زيد programme، شو عندك؟ انا قلت لك انا هذا الرقص هذا نقضي عليه، نقضي على الرقص. انا كنت نقول في break dance كي حكيم صالحي وشاف رشدي ومايكل جاكسون مي عازب. استغفر الله. في الاخر مقام شهيد. والله غير عيطت له. فكرني في الماضي الضائع. عيط له رقصه جديدة. ان شاء الله ماشي. الو. هي رقصه الاي اي والواي واي والجاي جاي. استغفر الله العظيم استغفر الله. والله غير عاود عيط. هذا الصامت هذا. حمداش بين علمك رقصه، تبعني ما كاش كاميرا، تبعني. تفضل. تبعني. تفضل. ليلاتي عمري يا يتم ليلاتي كبدا. استغفر الله استغفر الله. طب هاي ديروا لي مين. لا بغيتي تضحكي تفاجي وتفهمي. الو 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 معنا سيمو خساني وعماد بن شني. اكسيون.